اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. النهاردة بنكمل سلسلة الافلام الكوميدية اللي بدأناها معاكم من حلقتين، بافضل 5 افلام كوميدية جديدة وافضل 5 افلام كوميدية شفتهم. ولو ما شفتش الحلقتين دول هنسيب لك اللينكات بتاعتهم في وصف الفيديو تحت. النهاردة معادنا مع الجزء الثالث من سلسلة الافلام الكوميدية، واختيارنا النهاردة مختلف شوية لاننا اخترنا حلقة النهاردة عن الكوميديا السوداء. هي الافلام اللي بتخليك تضحك رغم صعوبة المواقف اللي فيها او جدية الاراء اللي بتعرضها. صناع الافلام دي بيستخدموا الكوميديا عشان يوصلوا افكارهم عن طريق الضحك. ومن اشهر افلام الكوميديا السوداء المصرية فيلم عسل الاسود وفيلم فبراير الاسود. حلقة النهاردة حلوة قوي واتمنى انها تعجبكم، ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس فيلم من إنتاج 2015 بتدور أحداثه في عالم افتراضي بعيد، بيفرض على أي حد من اللي عايشين فيه إنه يكونوا ثنائيات، فاللي يموت مراته أو اللي تموت جوزها لازم ينتقل لمجتمع تاني اللي لازم يدور فيه على شريكة حياته أو شريك حياتها، اللي لازم يكونوا بينهم عامل مشترك في الشخصية أو في الصفات، وما يبقاش قدامك جوه المنتجع ده غير 45 يوم بس، لا إما تلاقي شريك حياتك أو شريكة حياتها يا إما مصيرك الموت. ويبقى انت ما قدامكش الا طريقتين، يا اما تلاقي شريك حياتك يا اما تموت. والاختيار التالت انك لو قدرت تهرب من المجتمع ده هتلاقي جماعة تانية بره موتها وسمها الحب، اللي بيدور بينهم على الحب دايما بيموت. وده اللي قابله بطل الفيلم النهاردة. يا ترى بقى هيقدر ينجح في المجتمع الاول ولا هيهرب للعالم التاني؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم. Synchronized. 3, 2. You're like a brother to me. Oh, you're my best friend in the whole world. I don't think I'm your best friend in the whole world. Now, have you thought of what animal you'd like to be if you end up alone? Yes, a lobster. A lobster is an excellent choice. If you encounter any problems you cannot resolve yourselves, you will be assigned children. That usually helps. في المركز الرابع واحد من أجمل الأفلام في سنة 2022 من بطولة النجمة اللي طالعة بسرعة الصاروخ أنا تايلور جو. الفيلم اللي بتدور قصته في إطار من الرعب والكوميديا، لما بيسافر واحد ومراته لواحد من المطاعم الكبيرة جدا والغريبة جدا عشان يجربوا تجربة فريدة مش موجودة غير في المطعم ده اللي موجود جوه جزيرة بعيدة بتقدم كل الموارد اللي بيحتاجها المطعم من لحوم ونباتات وديكورات، يعني كل حاجة في المطعم بتتزرع وتتصنع على الجزيرة دي. المطعم ده مش بيروحوا غير أغنى الناس في العالم عشان يجربوا وجبات غريبة بتتقدم بطرق غريبة جدا جدا لا يمكن تتخيلها. فيلم حلو جدا كحوار وتمثيل لأن 90% منه متصور في نفس المكان. تجربة مختلفة جدا لضيوف المطعم ده. يا ترى هتوصل بيهم لإيه؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الممتع ده. 5-second head start. Okay, 45 seconds starts now. This is what you're paying for. Get out of my way. It's all part of the menu. It's okay. No, we're gonna die today. Yes, we are. Yeah. Happy birthday to you. You told him it was my birthday? Seemed funny about 3 hours ago. في المركز الثالث واحد من أجمل الأفلام لسنة 2018 اللي بينتمي لنوعية أفلام الغرب الأمريكي. فيلم من إنتاج نتفليكس. الفيلم من تأليف وإخراج الأخوين كوين، صناع فيلم No Country for Old Men. الفيلم من بطولة أبطال كتير لأن الفيلم بيحكي 6 قصص مختلفة، كل قصة بأبطال مختلفين بتدور أحداثها حوالين الغرب الأمريكي، اللي بيعتبر هو العامل الوحيد المشترك في القصص دي هو وعامل القتل اللي هتشوفه في كل حكاية. والأخوين كوين دايما بيختاروا الغرب الأمريكي في أشهر أفلامهم لأنه عالم بعيد ومفيهوش ولا قوانين ولا أخلاق، والموت فيه أسهل من ربط الجرافطة. حلاوة الفيلم ده إن مفيهوش ملل لأنك بتروح من قصة لقصة تانية في أقل وقت. فهستنى رأيكم في الكومنتات عليه ويا رب يعجبكم. Scared out. Sentence. What's my sentence?
have a way of escalating out here in the West. My name is Ozymandias, King of Kings. That man is a wonder. Oh, we'll just have to see, won't we? Crazy business. First time. في المركز الثاني واحد من أجمل أفلام سنة 2019، الفيلم اللي لو حبيت تصنفه هتصنفه كوميدي ودرامي وخيالي وحربي رغم إنه من بطولة أطفال. الفيلم اللي بيحكي عن الطفل جوجو اللي عنده 10 سنين واللي عايش في ألمانيا في أيام الحرب العالمية التانية مع والدته روزي. جوجو مهووس بفكر هتلر، وأكتر حاجة بيحلم بيها هو إنه يخدم جيش هتلر بأي طريقة، وهوسه بهتلر خلاه يخلق له شخصية وهمية إن هتلر ده صديقه وبيتكلم معاه طول الوقت. عشان يقرر جوجو ينضم لجيش هتلر للأطفال اللي كان بيجهز الطفل عشان يكون محارب. بس جوجو بيكتشف مفاجأة إن روزي مخبية بنت يهودية في أوضة أخته اللي ماتت من زمان. يا ترى مهووس هتلر هيعمل إيه؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم. You're not a Nazi, Jojo. You're a 10-year-old kid who likes dressing up in a funny uniform and wants to be part of a club. Yogi? Oh, God. Nothing makes sense anymore. Yeah, I know. It's definitely not a good time to be a Nazi. في المركز الأول واحد من أشهر أفلام الكوميديا السوداء في تاريخ السينما، رغم إنه مش فيلم أجنبي أو أمريكي إنما فيلم أرجنتيني باللغة الأسبانية، مكون من 6 قصص قصيرة كل قصة ما بتزيدش عن 20 دقيقة. رغم إن ال6 قصص ما بيجمعهمش زمن واحد أو أحداث واحدة، إلا إن العامل المشترك اللي فيهم هو إنهم قصص لناس عاديين جدا شبهنا بتضطرهم الظروف أو الصدفة لمواقف بتهدد مستقبلهم وتخليهم في خطر عشان يبقوا قدام اختبار، هل بقى هينهاروا ولا هيقدروا يتحكموا في غضبهم وفي أعصابهم. الفيلم اعتمد على الكوميديا السوداء عشان يوصل فكرة واحدة بس، لو إننا مكان أبطال كل قصة هنختار نعمل إيه. ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون معانا هو المركز الأول. ¿Qué violencia? A ver. Yo estoy describiendo una realidad, ¿no? ¿Dónde está la violencia? لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.